بيه. الله يخرب بيتك الهبل ده، انت بتكلمي كده ولا بتعرجي؟ انا قلت له اللي انا شايفاه في عينيكي واللي انت مش عايزه تعترفي بيه. قلت له ان انت وهو ما ينفعش ترجعوا لبعض تاني، لاني بتحبي عمر بس هو لسه ليه مكان في قلبك. قلت له يقعد عشان يثبت لك انه ممكن ينجح، لو مش هيقعد عشان يبقى يقعد عشانك انت على الاقل. انت مش عايزه تعترفي بده؟ الله يخرب بيتك يا ساره، انت عارفه ان لو اتطلقت هتبقي انت السبب. ايوه طبعا. بعدين يا ستي انت مالك ومال خصوصي، انت بتتدخلي في حياتي ليه؟ انت بتنيلي معجبه بيه، بتدخليني انا في الموضوع ليه؟ انت على فكره مش فاهمه انت بتقولي ايه. انت اللي مش عارفه انت بتعملي ايه. اوكي انا ماشيه براحتك. معلش يا جماعه انا مضطره امشي. ليه احنا لسه قاعدين؟ معلش انا اسفه لازم امشي. ايه باي باي. وفي مفيش خانقته تاني ولا مفيش يا عمر؟ ايه يا جماعه في احنا النهارده يعني يوم لذيذ ومناسبه حلوه مش كده يعني؟ يا نادر لا مش معايا، عايزه اكلمها. يا ستي كلميها انت، عفاف تعبت وانا معايا عربيه الاسعاف.